اشنو كندير الخوت؟ اول خطوة كندير كنطراسي هنا، كنطراسي هاد les pattes اللي باغي نطراسي، وديما اليسار خدام. كنجر باليسار، كنتكي الموس، كنخدم باليمين، كنحبس، كنجي عاوتاني هنا كنخدم ضربات وكنحبس، كنخدم باليسار، نخدم ضربات. السلام خوتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. غنوريكم كيفاش تكرقوا الوجه بطريقة سهلة، اجيو تبعوا معايا. كندير رقم 0.5، كنخفف اللحية بعدا، ما غنجيش وغنكرطها. كنقص عليا اللحية هي الاولى، حيت اللحية ملي كتنقص ماشي كنقول كفينيها، غير نقصها، ماشي زعما تفينيها مزيان بحال لا غطراسيها، غير نقص، حيد داك الزغب اللي هو غيبرزطك وصافي. غنوريك كيفاش تكرط الوجه بطريقة ساهله، غير تبع معايا. والتكراط راه كيبغي شوية العقل وكيبغيك شوية تركز، هي قد ما ركزتي غتعلم. كناخذ الكريمة الدراري وكنماصي ليه وجهو. علاش كندير بحال هكا الدراري؟ باش تجيني التكريطه ساهله. واللي غيخدم بشيتا راه خاصك تخدم مزيان. شنو هو اللي كيخليك التكراط كيجيك صعيب؟ اللي كيخلي التكراط يجيك صعيب هو ما كترطبش مزيان. من ما كترطبش مزيان ديما كتلقى مشكل في التكراط صافي، وكتبدا تجرح الناس وكتولي صافي باغا تهرب من ديك كتقول كيفاش غيتكرط هاد الوجه هذا، كتولي تقول هاد الوجه هذا واقيلا من المستحيلات نتعلم، ما كاين حتى شي حاجة ما صعيبة. شد هنا. الا لاحظتوا معايا الخوت بقيت كنخدم على القادومه بزاف. علاش؟ بزاف ديال الناس كيلقاو فيها مشكل، كيكرطوا الجناب وهذيك القادومه كتجيهم صعيبة. اللي غيخدم بشيتا غيخدم مزيان، غيخدم مزيان، غيرطب مزيان. علاش؟ باش من يكرط من يجيش داكشي صعيب. حنا الترطاب اهم حاجة في الحلاقة. الا كنتي باغي تولي تكرط الوجه، اشنو كندير الخوت؟ اول خطوة كندير كنطراسي هنا، كنطراسي هاد les pattes اللي باغي نطراسي، وديما اليسار خدام. كنجر باليسار، كنتكي الموس، كنخدم باليمين، كنحبس، كنجي عاوتاني هنا كنخدم ضربات وكنحبس، كنخدم باليسار، نخدم ضربات ونحبس. من صافي من كنطوندي كنخدم، ضروري خصني نطوندي نخدم. ودرت لكم هاد الوجه هذا صعيب الدراري اللي بزاف غيلقاو معاه المشكل. نوريكم طريقه سهلة. ديما كنجر اللحم مزيان، كنطونديه، عاد كنخدم غير بشوية. وإلا خدمتي اللي يدك قاصحة غتجرح الناس، كون اكيد غتجرح الناس. السلام عليكم. والحاجة اللي بغيت نوصيكم عليها، اليسار شوف كيفاش كنخدم به، ضروري من الحوايج المهمين اللي خاصني نخدم بهم. ضروري اليسار هو اللي كيقاد ليا الضربة باش كنخدم باليمين. هادشي راه خصكم تكونوا عارفين الخوت، باش علاش؟ باش التكراط ما يجيكمش صعيب. المهم هاد البلايص هادو كيجيو بزاف ديال الناس كيجيوهم صعاب. شوف ايدي اليسار كيفاش كتخدم، هذا هو اللي بغيت نوصيك عليه. شوف اليسار كيفاش كيخدم وكيفاش كيجبد، كيقاد الخدمة اليمين. ضروري غنقاد الخدمة باش غنضرب بالموس باليمين. اليسار هو اللي كيقاد، اليمين كتلقاها ساهله، كتجي كتخدم ديك الخدمة. شتي كيف ما راه عنده خويه الخوت، ديك الخويه راه كتشوفوني كيفاش كنخدمها، كنهز مزيان عاد كنخدم. كيف ما كتشوفوا كنخدم باليسر، وهاد البلايص هادو اللي كيجرحوا بزاف ديال الناس كيتجرحوا في هاد البلايص هادو. ديما خدم بشوية وركز في الموس. الموس راه ما كيبغي الزربه، زرب في ال tondeuse، زرب في بزاف ديال الحوايج، الموس ما تزربش فيه. ديما خدم بشوية وخدم وركز مزيان لا تجرح الناس. هاد الشيء هذا راه ديما خاصكم تطبقوه، حيت كاين اللي كيجي في الوجه وباغي يزرب، باغي يخدم الوجه دغيا، ضروري غتجرح الناس. هادي ديما خليها في بالك. شوفوا الدراري اليسار كيفاش كيخدم، هذا هو اللي بغيتكم تفهموا، اليسار كيفاش كيقاد. حيت لما كانش عاودوا هاد الفيديو هذا، حيت اليسار راه اهم حاجة اللي كتعطيك الخدمة الساهله. من كتشد الموس باليمين كتخدم ساهل، حيت الا ما كانش ترطاب مزيان واليسار خدامه راه ما صعيب باش نقول لك اخويا غتولي تكرر، واش فهمتي؟ وما تحشمش من ال client، ديما جبد طون ديال اللحم، حيت قد ما طونديتي غتجيك الخدمة ساهله. ونتمنى الفكرة كاملة توصلكم الخوت، وما تنساوش تخليو لي واحد j'aime الخوت اللي كيستافدوا من الفيديو، وبارطاجيو مع صحابكم باش توصل الفكرة للجميع ان شاء الله. والخوت ما نطولش عليكم، وبسلامه عليكم. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة باش يوصلوا كل جديد ديالي، ونخليكم في راحة الله.